من أنبت الحقل البديع وجمله وحماه حتى بالسنابل كمله. كم حبة صماء في أرض فضاء لله كيف نمت وصارت سنبله. وعجب لربك إذ يبارك حبة فتصير 7 سنابل متكاملة. حوت المئات من الحبوب وأثقلت عود السنابل ثم ها هي مسبلة. وكذلك المعطون من أموالهم كم بارك الله العطاء وكمله. فغدت بفضل الله خيرا وافرا يهتز في الميزان حتى يثقله. أنفق فإن الله أعظم من جازى وأعز من أعطى ثواب المسألة.